وعليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة 153 من برنامجنا لحظات قرآنية، ولا زلنا مع الواحد القهار جل وعلا في تطبيق لهذا في تاريخنا. أنا لاحظت كباحث تاريخي أن من يطلق على نفسه القاهر يذل، وهنبدأ بالقاهرة. القاهرة، الأستاذ جوهر الصقلي لما بعثوا المعز الفاطمي وفتح مصر وأنهى الدولة الإخشيدية، أسس القاهرة سنة 972 ميلادية، يعني من حوالي 1000 سنة وشوية. ومن خبته سماها القاهرة، يعني التي تقهر غيرها. وهو لا يعلم أن اختيار هذا الاسم كان أكبر غلطة، لأن هذه القاهرة قهرت كثيرا من غيرها. القاهرة في أواخر الحكم الفاطمي كان الخليفة العاضد الفاطمي ضعيفا، وتنافس على الوزارة اثنان هما شاور ودرغام. درغام اللي هو كان حاكم الصعيد، وشاور كان هو حاكم في القاهرة. اثنين يعني تشاجرا وتحاربا، والاثنين أضعف من بعض، فاستعان كل منهما بالقوى الموجودة في الشرق. وكانت القوى الموجودة في الشرق الجماعة الصليبيين، وكان يتزعمهم الملك عمور الأول ملك بيت المقدس، ونور الدين زنكي الذي كان أسس الدولة الزنكية في دمشق والشام. والاثنين عموري ونور الدين زنكي بيتنافسوا على مصر، منتهزين فرصة الضعف التي فيه. وشاور ودرغام في صراعهما استعان أحدهما بنور الدين زنكي، واستعان الآخر بعموري، والاثنين بعتوا جيوش إلى مصر. نور الدين زنكي بعت جيش يقوده شيركو وابن أخوه صلاح الدين الأيوبي ابن نجم الدين أيوب. والشيخ عموري جه بنفسه جيش ودخل على بلبيس وأجرى فيها مذبحة فظيعة، وتقدم حتى وصل إلى الفسطاط. ومن أجل تقدمه بادر شاور أظن أو درغام مش فاكر، ربنا يلعنهم هما الاثنين، وأحرق مدينة الفسطاط حتى يعيق تقدم عموري الأول. كانت دي أكبر صفعة وجهت إلى القاهرة، أن يتنازع عليها اثنان آتيان من المشرق، واحد منهما صليبي والآخر سني ضد التشيع أو ضد الدولة الفاطمية. بعد هذا استقر الأمر لصلاح الدين الأيوبي بعد موت شيركو. وصلاح الدين الأيوبي هو الذي قتل بالسم الخليفة العاضد آخر خليفة فاطمي، كان عنده 37 سنة. وصلاح الدين الأيوبي جمع أولاد العاضد وحطهم في القلعة وسابهم رمموا فيها لما ماتوا، وعطل الأزهر اللي هو كان المؤسسة التعليمية الدعوية الشيعية، وعمل حاجة اسمها خنقاء سعيد السعداء ليحارب التشيع بالتصوف السني إلى آخره. لكن أهم شيء أنه هو كان أول قهر للقاهرة جاء على يد صلاح الدين الأيوبي السني المعادي للتشيع، والذي طارد الشيعة في مصر وأهلكهم وأبادهم. ظلت الجماعة الأيوبيين اللي هم حكموا مصر فيما بعد وتوزعوا في حكم مصر وحكم الشام من أولاد العادل الأيوبي أخو صلاح الدين الأيوبي، وكانوا بيتحاربوا مع بعض واستعانوا بعضهم على بعض بالصليبيين إلى آخره. في نهاية الأمر استطاع المماليك بتوعهم ان هم يقتلوا اخر حاكم ايوبي اللي هو وولوا السيدة شجرة الدر. وبعدين شجرة الدر تزوجت عز الدين أيبك. والكلام ده طبعا كان كله في أثناء مقاومة الصليبيين في المنصورة موقعة لويس التاسع. هنا رجع عز الدين أيبك بجيشه إلى القاهرة. رفض القاهريون أن يحكمهم المماليك، وقالوا نحن أحرار كيف يحكمنا
عبيد ومماليك. فما كان من عز الدين أيبك إلا أن قتل آلافا مؤلفة من القاهريين وعلقهم في المشانق في شوارع القاهرة. كان هذا أيضا إذلالا للقاهرة أن يحكمها المماليك. وظل حكم المماليك مستمرا من سنة 648 هجرية 1250 ميلادية إلى أن سقطت الدولة المملوكية سنة 923 هجرية 1517 ميلادية، ودخلها السلطان العثماني السلطان سليم الأول، وقتل آخر واحد سلطان مملوكي وعلقه على باب زويلة اللي هو الأخ طومان باي، والكلام ده كان سنة 923 1517. هل يعني بعد أن زلت القاهرة وقهرت من حكم عثماني، وبعد أن كانت هي المسيطرة في الدولة المملوكية أصبحت تابعة للدولة العثمانية، هل هذا يعني لا؟ بعد كده برضو جه نابليون واحتل القاهرة سنة 1798 وطلع منها بعد 3 سنوات الحملة الفرنسية. بعد كده الإنجليز احتلوا مصر سنة 1882، والآن يحتل مصر العسكر. إذا القاهرة ليست قاهرة، هي مقهورة بسبب يمكن بسبب أسباب كثيرة، لكن أنا في اعتقادي إن الاسم غير موفق، لأن القاهر هو الله جل وعلا، وأي إنسان يسمي نفسه قاهر فإنما هو يحكم على نفسه بأن يكون مقهورا. أحبتي، أهلا وسهلا بكم في موقعنا أهل القرآن، وفي برنامجنا لحظات قرآنية، وفي قناتنا أهل القرآن. ولا تنسوا المشاركة وأن تعملوا شير ولايك. وعليكم السلام.